ينتفض الآن أمام السفارة الإيطالية التي شركة ساليني التي منها شركة ساليني التي تقوم ببناء السد، وأنذروا السفارة الإيطالية بالتوقف فورا عن بناء السد لأنه يهدد حياة الملايين من السودانيين. وهذه صور للمحتجين أمام السفارة الإيطالية، واليوم كان احتجاجات أمام السفارة البريطانية أيضا، واحتجاجات داخل بني شنقول. هنشوف تفاصيل كثيرة جدا في الفيديو، تابعوا للنهاية. كما رأينا في المقدمة، إنذار من السودان بوقف العمل في سد النهضة فورا. انذار لشركة ساليني ويبلد الإيطالية لوقف العمل بسد النهضة فورا. الشعب السوداني ينتفض في الداخل والخارج، في داخل بني شنقول وفي خارج بني شنقول. هنشوف تفاصيل الوقفة أمام السفارة الإيطالية. الشعب السوداني ينتفض في مواجهة سد النهضة. الوقفة الاحتجاجية أمام السفارة الإيطالية، وتم رفع مذكرة للسفير الإيطالي مطالبة شركة ساليني وقف أعمال البناء والتشييد في سد النهضة فورا. ووصف موقعون على مذكرة احتجاجية سلمت إلى السفارة الإيطالية صباح اليوم أن الملء الثاني لسد النهضة دون اكتمال تنفيذ توصيات لجنة الخبراء الدوليين الخاصة بأمان السد بالخطورة التي يمكن أن تتسبب في جريمة ترقى إلى الإبادة الجماعية. وطالبت المذكرة بحث شركة ساليني ويبلد مقاول سد النهضة لوقف أعمالها فورا في سد النهضة، لأن أمان السد غير مكتمل، مما يهدد حياة نصف سكان السودان. وحددت المذكرة التي وقع عليها عددا من خبراء المياه والحقوقيين، يعني المذكرة دي مش متقدمة من ناس عادية، لا، دول عدد من الخبراء والناس اللي أشرفوا مهندسين أشرفوا على سد الخراب أو سد النهضة. وحددت المذكرة التي وقع عليها عددا من خبراء المياه والحقوقيين والمزارعين والإعلاميين وغيرهم من قطاعات المجتمع عدد من الدراسات والمبادئ والبنود الواردة في إعلام المبادئ 2015 والتي لم تلتزم بها إثيوبيا، مشيرة إلى الفقرة الثانية المبدأ الثامن الخاص بأمان السد، علاوة على نقص دراسات وخطط الاستعداد للطوارئ وإدارة الكوارث، بجانب عدم الالتزام بالمبدأ الخامس في فقرته الأخيرة الخاصة بالدراسات الاقتصادية والاجتماعية والبيئية، الأمر الذي يتسبب في أضرار جسيمة للمواطنين حتى حال عدم انهيار السد. ولوحت المذكرة بتعرض الشركة المنفذة للسد لسيل من المطالبات بالتعويضات من قبل من يلحق بهم ضرر حال الملء الثاني الذي تم بإرادة إثيوبيا المنفردة، الأمر الذي يعتبره الموقعون على المذكرة مخالفة صريحة للقانون الدولي والاتفاقية عام 1902 واتفاقية إعلان المبادئ نفسه. على فكرة، اتفاقية عام 1902 كانت تعطي لإثيوبيا حق إدارة إقليم بني شنقول، ولكن ملكيته للسودان، وكانت تقدم تقريرا كل 6 أشهر عن هذا السد. طيب، وأشارت المذكرة إلى أن الالتزام القانوني والأخلاقي والمهني يمنع تشييد
سد تنقصه الدراسات اللازمة من جهات دولية معترف بها، خاصة دراسات أمان السد، حفاظا على أرواح مواطني حوض النيل. كما أبدت المذكرة التي ستسلم نسخ منها لرئيس مجلس السيادة ورئيس مجلس الوزراء ومجلس الأمن والدفاع ووزارة الري بجانب عدد من البعثات الدبلوماسية والمكاتب الإقليمية والدولية بالخرطوم. أكدت ثقتها في الحكومة الإيطالية لن تقف مكتوفة الأيدي، وهي ترى شركة مسجلة بإيطاليا تعرض حياة الملايين للخطر حسب تعبير المذكرة. يذكر أن الموقعين على المذكرة الباشمهندس دياب حسين دياب، أحد خبيري السودان في لجنة الخبراء الدوليين التي راجعت دراسات سد النهضة وعاينت السد وقدمت تقرير عنه. وكذلك وقع الدكتور محمد الأمين محمد نور والباشمهندس حيدر عثمان، هو كما أنا بنطق كما يقول الخبر، الباشمهندس حيدر عثمان يوسف ودكتور أسعد شمس الدين خبراء المياه والسدود، والدكتور أحمد المفتي المستشار القانوني المستقيل عن لجنة التفاوض الأولى حول سد النهضة ومسؤول ملف مياه النيل السابق، إضافة إلى العشرات من مختلف التخصصات والمهن. وينظم الموقعون وقفة احتجاجية من الساعة 10 صباحا وحتى 12 ظهرا أمام السفارة الإيطالية بالخرطوم قبل تسليم المذكرة الاحتجاجية إلى السفير الإيطالي. وشفنا اللافتات اللي رافعينها الأشقاء في السودان أمام السفارة الإيطالية. وفي نهاية المذكرة مكتوب: عاش شعب السودان وقضيتنا واحدة، ولكننا محرومون من التعبير عن رفضنا لاستكمال بناء السد الذي يعرض مصر وحياة المصريين أيضا للخطر. إذن هذه مذكرة بوقف أعمال سد النهضة فورا من شركة مقدم إلى السفارة الإيطالية التي جنسية الشركة شركة ساليني ويمبلد هي التي تقيم هذا السد الآن. وتم اختار السفارة حتى إذا تعرض حد للخطر هم اختاروهم ان السودان مش هتسكت على بناء هذا السد الذي يمثل خطرا على حياة الملايين السودانيين، يمثل خطرا على حياة الملايين من السودان الشقيق. اشتركوا في قناة 7 نيوز ايجيبت حتى يصلكم كل جديد. معانا فيديوهات حصرية من داخل وخارج بني شنقور. تحياتي ظريف الأديب.